أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي قل يحييها الذي
قل يحييها الذي جعل لكم من الشجر الأخضر الذي جعل لكم من الشجر الأخضر الذي أوليس الذي خلق السماوات
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق بلى أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق إنما إذا أراد شيئا أن يقول فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا نصر الله والفتح ورأيت
ورأيت فسبح بحمد ربك